مرحبا يا جماعة، معكم يارا، واليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم رح يكون هل ماما رح تعرفني من صوت. كثر ما انتم حبيتوا الفيديو الماضي اللي عملته مع بابا، قررت اعملكم جزء ثاني. قواعد اللعبة basically رح تكون، رح يكون معي 5 اشخاص، رح نطلع ونحكي بهذا المايك، والصوت اللي رح يطلع بالمايك رح يتغير بسماعات ماما. ماما كيف رح تعرفني؟ بدها تسأل اسئلة ممكن انا بس اعرفها او من اسلوب طريقتي بالحكي، فهمتوا علي؟ ومعي اليوم 5 اشخاص رح يحاولوا يساعدوني انه نخدع ماما. اول شخص رفيقتي سارة، بعدين جيل خطيبة خيي، بعدين رفيقتي نتال، بابا، ورفيقتي مريم. جاهزين للفيديو؟ Are you guys ready? Let's go! رقم 3، شو اسم رفيقتك بكندا؟ مين رفيقتك بكندا؟ ليلى. ليلى ليلى ليلى. شو؟ ليلى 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 يلعن منظري. جيل ليلى. ليلى مولافي. مولافي. هلا رح تقول له لا لا لانك ما قلتي اسمها الاخير. رقم 4، شو اسم بنت خالتك سهام؟ شو اسم بنت خالتك سهام؟ ما عندها بنت. ما عندها بنت. I think رح تلخبط اكثر شيء بيننا نحن الثلاثة. هاي اول مرة طلعت اول شيء. رقم 5، انا كم خالة عندك؟ شو كم خالة عندك؟ 4 ب4. لا لا 3 ب4. 3 و4. رقم 1. رقم 1، شو الرياضة اللي بتحبي تلعبيها؟ يارا غلط بالحكي. بعدين. رقم 2. لا 2 مين 2؟ سارة سارة. شو أكثر شيء بتكرهيه ببابا؟ عصبي عصبي عصبي. عصبي. رقم 6، أعطيني أكلتين مفضلين عندك. أكلتين؟ برافو. أكثر أكلة بحبها الملوخية والبامية. أكثر أكلة بحبها الملوخية والبامية. توقعتوها تحكي عربي؟ توقعتوها تحكي عربي؟ ما توقعتوها تحكي عربي، تحكي عربي. Guys، في عنا مشكلة إنه مريم تحكي بالقاف كثير كثير، وسارة سورية، وجيل ما بعرف كيف تحكي، وبابا صوته رجال، ونتال كثير لبنانية. أنا كثير لبنانية، كثير لبنانية. أنا ما بعرف شو، يعني أنا حالي مو عارفته. Mix كلهم. خلص أنا حقلدك حالك. بس لا، بس ما هو عم يغير الصوت. رقم 5، بأي منطقة كنتي عايشة بكندا؟ شوي. شو كان اسمه؟ Upper Hunt Club، Upper Hunt Club. يا بابا، طب كنت تستنى. رقم 5 مش يارا. بابا. أنا كثير disappointed إنه لأنه ماما ضلت معي للآخر، شفت أنت ما ضليت للآخر. So disappointed. رقم 1، شو أكثر شيء بيستفزك بأمك؟ أكثر شيء بيستفزني بماما إنه عنيدة. I think رح تعرفني. عن جد أنت ليه كمان قلتي كل شيء؟ ما فيني كذب، that's the whole point، إنه أنا ما فيني كذب بس فيني غشش. فهمتوا علي؟ رقم 4، أكثر حيوان بتحبيه؟ عنتر. ولك أنت الكفو، ولك ولك. مش يارا. 4 مش يارا. No، بس أي واحد بتحبيه أكثر من عنتر؟ هي قصدها إنه هاي كذبت علي. لا والله عنتر، ماما عنتر. استنوا استنوا، عنتر كيف هيك؟ لا عنتر. السؤال ما كان مفهوم. بدهاش تطلع. حيوان عندي، حيوان عندي بالبيت عنتر، وحيوان عامة سلاف. برضه مش يارا. متأكدة؟ أكيد. أنا بطلع؟ والله كنت nervous. يا الله، ما أنا كنت عارفة كل الأجوبة. ماشي الحال. يا جماعة هي ما حكت شيء غلط، هي يا قدر بالأسلوب يا باللكنة يا شيء، لأنه هي اللي حكته حكته صح. رقم 2. يا الله توترت. أنا. شو أول سيارة سقتيها؟ GMC Yukon. لا، GMC Yukon. أول سيارة سقتها GMC Yukon. Think صح، ما بعرف. كيف لا؟ كيف لا؟ بأي عمر أخذت ال license؟ 16، 16، ايه. 16. لا، 17. رقم 6، رقم الحظ عندك؟ 7، 7. رقم الحظ 7. حلوة هي، رقم الحظ 7، برافو. هي بالعادة بتقولها، شو بتقوليها بالعادة؟ رقم الحظ 7. رقم الحظ 7. رقم 1، موقف صار معنا بكندا وكتبته الجرايد. عرفتني، عرفتني لأنه أنا ما فيني كذب. متأكدة بدك يعني أقوله عن كاميرا؟ شو؟ لا تعرفني. متأكدة بدك إياه ينحكى على الكاميرا؟ ما كنتش سألته. ما فيني أقوله. كل المصايب والمشاكل من ورا رواد أكيد. شو الموقف اللي صار؟ يا خي بديش أفضح خيي أنا على هاي، بديش أفضح خيي على الكاميرا، ولك بديش أفضحه للزلمة. عم بيسوق بسرعة يا بابا، ما صار مرتين، هو مرة عمل حفلة جاب عليها 800 شخص، ومرة عمل شيء بالسيارة، سرع بالسيارة. مرتين كتبوا عنا بالجريدة بكندا، كان فضيحة فضيحة. بسيطة هيدي، بسيطة. رواد بيطلع منه أكثر، ما عليه. Okay اصلا هلا ماما لما تسألكم سؤال تقمصوني انا، تقمصي شخصيتي. شو اسم المدرسة اللي درستي فيها volunteer؟ Saint Bernard Catholic School. Saint Bernard Catholic School. حطيتها بالممكن، عم بيقول لي بابا. توتر، قلق، بس معلش كله تحت السيطرة. شو اسم المطعم اللي حد بيتنا بسوريا؟ ميسلونة. بعرفش، بعرفش. ميسلونة. ما بعرفه انا، هذا غش. ولك جديد هذا المطعم، ولك جديد جديد، يلعن شو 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 بعرفني؟ ولك انا ما بعرف هاي الجواب. بسم الله يا ماما، انا شو بعرفني بسويدا؟ يسعد ولك. برا. إيه إيه، مطعم الفلافل، مطعم الفلافل، شو اسمه؟ شو اسمه؟ ابو هشام. احلى زلمه. قلت لك ابو هشام، قلت لك ابو هشام. اللي كان برا. مين ابو هشام؟ ولك اللي كان عند حد سوبر ماركت فوزي. مين فوزي؟ مش عارفة صراحة، أنا كل مرة بحاول أختار حدا من أهلي ما بتزبط. رقم 6، شو لون عيون خيك كريم؟ أنا مش رح أغششك، بتعرفي إيش لون عيون؟ إيه لون عيونه؟ شو لون عيونه؟ شو تقولي أخضر؟ يا الله، أخضر. أخضر أخضر. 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 أخضر؟ إيه أخضر، دلعي. أخضر. شو دندس؟ أخضر أخضر برا يا الله. نزلته لتحت، يعني تحت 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 تحت، الرقم صار تحت الأرض. متأكدة من الجواب ماما؟ طيب طيب okay يا رقم 6، شو شربت رواد وانت وصغيرة؟ سبيرتو. انت بتقولي سبيرتو؟ سبيرتو. سبيرتو. انتوا جايبين وحده من نص سويدة وبدها يعني. بابا اطلع فيها من ورا قال لها قولي سبيرتو بدل على انك كنت صغيرة ولحقته. سبيرتو. برا. هلا التحدي بيني وبين سارة، رقم 1 و2. سارة بدك تركزي عن جد، يعني سارة أجد حدا بعرفه، بدك تفكري منيح. Okay okay. خبريني عن موقف محرج صار معك بدبي بالمول. ماما ما بدي افضح حالي على الكاميرا. ايوه. ماما ما بدي افضح حالي على الكاميرا. ولك يلعن شكلك لشو عم تحكي سوري؟ شبك نسيت تلخبطي. رقم 2، شو اسم المدرسة ال high school اللي تخرجتي منها؟ ساعة علمت فيها، ساعة علمتك. Saint Francis Xavier Catholic High School. Saint Fran، لا، Saint Francis Xavier Catholic High School. Saint Francis Xavier Catholic High School. بس برافو. بتقوليها انه هيك كثير. English American، like Saint Francis. Saint Francis Xavier Catholic High School. برافو. Saint Francis Catholic Xavier. Saint Francis. Saint Francis. خلص عرفتك انك لا لا. Saint Francis Xavier Catholic High School. Saint Francis Xavier Catholic High School. Saint Francis. حظي، يلعن حظي، لانه بابا بالفيديو الماضي لقطها هيك للبنت. Saint Francis. انكشفنا. ما بتذكر. Saint Francis Catholic Xavier. لا، Saint Francis Xavier Catholic High School. Saint Francis Xavier Catholic. علق المايك. Saint Francis. Saint Francis Catholic. ما عم بعرف. Saint Francis Xavier Catholic High School. Xavier قبل Catholic. لا، فيني جاوبه على فكرة. Saint Francis، Saint Francis Xavier Catholic High School. Saint Francis Xavier Catholic High School. Okay، انا برايي خلص نوقف اسئلة، لانه ماما صارت سائله فوق ال 35 سؤال. I think بكفي، وصارت تعرف مين. خلص، I think عرفت مين. I think عرفت. خلص وقتك. هلا لازم تختاري اي رقم بنتك. بنتي رقم 1. One step. 나만 사랑한다고 감춰왔던 والله العظيم انه اسئلتك، والله العظيم انه اسئلتك يا ماما، شو بدي اقول لك؟ ولك كفو، سالتي اسئلة يعني. ليه طلعتيني؟ انا شو جاوبت؟ معقولة ما بتعرف وين كنا ساكنين؟ نحن ما سألتك رقم البيت. 2955 Shadow Hill. ولك يا عشان تعرفوا انه اهلي بيحبوني اكثر شيء بالعيلة وعرفوني بس من صوتي، وكان صوتي شو متغير. اذا ما حضرتوا الفيديو تبع بابا اللي عملته، روحوا احضروه لانه كان كثير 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 بضحك. واذا مو مشتركين بالقناة اشتركوا بالقناة، فعلوا الجرس، حطوا like، وبالتعليقات الفيديوهات الجاية اللي بتحبوا تشوفوها. Okay، بحبكم خيرات الله، bye، peace.